اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صلوا عليه يا البنات. مساء الخير عليكم يا غوالي حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعافيه. جبت لكم تدبيره فطور والعشاء نحي عليكم الحيره. هنا عندي فطير محشيه. درت تشكشوكه كما راكم تشوفوا، بصل مقطع طويل، درت عليه الزيت، درت له لي زيبيس فلفل وملح وكمون وفلفل حار. وهنا كيذبان لي البصل، زدت عليه الفلفل مقطع رقيقه، تشكشوكة كامل تعرفوها. من بعد زدت عليهم طماطيش وخليتهم يكملوا طيابهم. هنا عندي ربع كيسان سميد رقيق، وعندي مغرف صغيرة تاع ملح، 2 مغارف فارينة، ومغرف سانوج، ومغرف صغيرة تاع خميرة الخبز، ومغرف صغيرة تاع سكر، ولايم بالماء. درت نص كاس زيت ولايمت بالماء. ومن بعد لايمت العجينة تاعي ودرتها بودان وخليتها وشكلتها على شكل كويرات وخليتها تريح. ونحيت التشكشوكة تاعي بجيه، ما تخلوش فيها الماء، وزدت لها شويه فرماج كما راكم تشوفوا. ونحل العجينه تاعي، ندير 2 خبيزات كيما هكا، ونقيطالي كاع ديك التشكشوكه، ونبلع وندير الحواف نديرلهم شويه ماء باه نلصق الخبزه الثانيه، ونديرهم فوق الطاجين يطيبوا. وهذه هي النتيجه، جاو خفاف ومن الداخل ماشي معجنين، طايبين مليح. هنا نقسم لكم تشوفوا كيفاه جات من الداخل، جات خفيفه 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 وبنينه وسهله في طيابها، تديش الوقت وتنحي الحيره. على بالي بلي كاع كرهتو مليتهم الطياب، مي لازم علينا نطيبو ونبدلو، ماشي غير الجوازات. شوفوا كيفاه جات، شوفوا الرقيقه مش خشينه ومش معجنه من الداخل. والحشو يبقى اختياري، ودير الفرماج كيما تبغي والفرماج اللي عندك. ان شاء الله نكون فحتكم بهذه التدبيره وبهذا الفيديو، ونقولكم سلام. الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في رواحتكم وربي يرضى عليكم. سلام.